قطع 24 ساعة بعدهم very moist very spongy كتير خفيفة ما نشفت أبدا. سكرها عظيم مش معقول. حبيتوا الروسات؟ حبينا نرجع نعيدها هالمرة ناخذها لو نكست ليفل. تخيلتهم اسمك شوي؟ حقكم شو حعمل. عن جد unbelievable. ما حدا بيعمل صفوف من بعد هول، ما حدا. قبل ما بلش جبت ينسون بيستعملوه للعرق بالبقاع، ينسون بيجيبوه من سوريا، طحنته مثل كأني عم بطحن عم دق توم وعم بغربله شوي كرمال طلع منه البودرة. ريحة المطبخ بتاخد العقل، يا ريت فيكم تحسوا ريحة اليانسون قديش مهمة. عايزين شوية ينسون، انتو شطارتكم وين بتجيبون ما بعرف، واذا ما لقيتوا ينسون صغار مثل هولي غلوه شوي بمي واستعملوا الاسانس حطوها بقلب الطبخ. طيب نحن لازم نبلش. اجاني فكرة بالليل، ليش بدي اعمل بس وحدة؟ هيك اعمل ثلاثة. طب ما يكونوا ثلاثة صفر، بحط وحدة بالنص لون اسود يلي هي قاعدة بس. ثلاثة صفوف او صفوف هالقد سميكة، ما اذا حدا مجربها قبل، نحن مش مجربينها قبل، نجرب سوا؟ بدنا 2 بورسيون تنعمل الصفوف العادي وبورسيون وحده تنعمل صفوف بالدبس. الصفوف بدهم طحين، زيت، حليب، مزهر، اكيد واهم شيء العقد الصفراء، بيكنج باودر وسكر. صفوف بدبس بدهم كمان طحين، زيت، حليب، سكر، شويه ينسون، اكيد بيكنج باودر واهم شيء دبس الخروب وطني 100%. رح يعطي لون، رح يعطي طعمه، رح يعطي ريحه. منشان هيك خففنا شوي السكر. طحين، سكر، بيكنج باودر والعقد الصفراء. نخلط مكونات الناشفه. وحياة الله في أهضم من هيك. ليك وبعد ما غلط شيء. هو الجد تبعك غلط. بنزيد الحليب بالنص من جوا لبرا ينخلطوا مظبوط وما يعذبوا ويعجنوا. مزهر والزيت. منا كريم شوي هيك معجنة تعجين. عملنا دبل بورشن رح نقسمها بالنص، تنحط نصها تحت نصها فوق. بهالوقت بخلط تاني مال. طحين، سكر، بيكنج باودر. بنزيد اليانسون والحليب، الزيت. من بعد ما قسيت صار وقت الدبس. اشتقنا شو مرتاحة اليوم؟ صينية صفوف ما عندنا غيرها بالبيت، ليش؟ لأنه مزيحة، وتما نزيح غيرها، تما ننزع غيرها، ما بنستعمل إلا هيدي. أكيد هلا صار وقت الطحينة، نمرغ طحينة على كل الصينية وعلى كل الأطراف تما يلزقوا. يلي عبالي جرب أعمله، حط أصفر تحت، أسود بالنص، أصفر فوق. رح تزبط، ما بعرف رح ينخلطوا مع بعضهم، ما بعرف. منبلش بنص الكمية على الكعب. تاني لاير بحطها بالنص وبرجع بمرغها من النص لبرا تجرب ما ينخلطوا ببعضهم. وهلا بالاخر بنخلص بالصفوف العادية. بالشايفة الفوقانية رح زينه شوي باللونين تشوف شو بيعطي معنا. بنفوت هلا على الفرن. وين السنوبرات؟ وين السنوبرات؟ سين السنوبرات. سنوبر بنفوت على الفرن 180 درجة مبدئيا 40 دقيقة. رح نجرب. أكتر. اسمك أسمك أكتر. سنوبر. خلاص. ما تتدخل علي. عم بتداخل مش طيب هالقد.
على الفرن. رح احطه بالفرن على النص. رح ضوي الضوء ضلني قاشع من برا. اخر شيء برجع بضوي من فوق. اذا هلا ضويته بيقشط الجاتو. رح اعتبر انه اول نص ساعه، برجع بشق عليه بعدين، وما لازم افتح كل شوي كرمال ما يمعس. يلا بنقشعه من هون وبننطره. صرنا بنص الطريق. عاطي لونين بس عبالي قصه واتخيل شو في جوا. عم بينفخ شوي شوي، ان شاء الله ما يكبوا برا. ساعة اللي بيهز هيك يعني بعده مي من جوا، بعد بده شوي. باك شي ثلث ساعة فرنا. اوكي بطل عم بيلعب. We're good to go. شكله مثل الجاتو. لا قوي، ما تقولي لي قوي. مستوي مظبوط من هون. خوي بنسقعه نص ساعة وبنقص. صار وقت الحقيقة. سقع شوي. شو راح يطلع جوا ما بعرف، أول مرة نعملها. حمص من فوق. واو. أنا ما بعرف كيف بدي أوصفكم إياه. عم تحكوا عن نوعين صفوف. دبس تحت. بعتقد الدبس لأنه تقيل غمقوا كلهم لتحت. الصفوف العادي اللي هو بعقدة صفرة طلعوا لفوق. فيري سبونجي. ريحتهم بتعقد. قرشة صغيرة من فوق. عن جد ما رايكم اكثر من هيك. جربوه وانت رح تعرفوا عن شو عم بحكي. عم بحكي عن شيء كتير خفيف من جوا، منه معلق، منه معجن، مرتاح، روايح بتاخد العقل، قرشة من فوق كتير لذيذة. اوف، ماست تراي، ضروري.